مع انه بس يموت الواحد ما بياخد معه شي، هيك علمونا. في ناس ما زالوا عم بيخبوا ويضبوا، الأرجح مش قاطعين الأمل. وبرأيي انه اكيد مش بسبب الايمان، يعني هن رأيهم انه ربما هلا وعمضض، يعني بعد ما بيقدر ياخد معه شي الواحد، بس من هلا لوقت ما هن يتوفوا الا ما يلتقى شي طريقة بالعلم بالتكنولوجيا ياخد معه الواحد مش بس شي، ياخد معه كل شي. بس لوين وكيف؟ اي طابق الجماعة؟ شحن ما شحن، تخليص بوالص، ولشو رح بيعزون؟ بأي منطقة؟ ما بعرف. ما هو اللي بيبقى هيك منه قاطع الأمل هو مفروض يعرف. انت بهالوقت عيش، وإذا معك قرش، قرش واحد، عمول جهدك تصرفه خلال هالحياة الجارية. ما القرش نصه نص قرش.